السلام عليكم، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم بخير؟ مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم مع واحد ال vlog. هنايا جبرت نوض انا بالصباح، جبرت الوالدة ديالي عجنات وخرجت طلق النار. المهم بغيت انا غير نشارك معكم هكا الخبيزات ديال الفرنه. صراحة كيجيو تبارك الله فنين وشي حاجة زوينة. المهم الخبز ديال الفرنه راه ما كاينش بحالها. وهنا الله يحفظ ليا الوالدة ديالي والله يخليها لي هي والوالد، والله يشافي الوالد يا ربي، دعيو ليا معاه. هنايا البنات هانتوما كتشوفوا تبارك الله ما شاء الله على خبيز كي دايرة، وشي حاجة ديال الفرنه التقليدية راه ما كاينش بحالها الصراحة، والله ما كاين بحالها. المهم هنايا البنات بغيت نشارك معكم، هانتوما كتشوفوا هنا كنوري الوالدة ديالي كنقول لها واش نوقفها ولا لا. هانتوما شفتوا، لان ضروري كتكون من التحت تشوفوها واش طايبه ولا لا، باش الا ما كانتش طايبه كنوقفوها. وهنايا البنات مني غتوجد ان شاء الله الخبيز وداكشي، انا باقا ما فطرتش لان ولا وحده من بناتي فطرت مع الوالدة ديالي وانا باقا، وحده من بناتي باقا معايا. المهم هنا البنات غندخلو نفطروا بخبيز سخونة ما شهيتكم فيها غزاله ما شاء الله. وهنا واخا كانت بالصباح الشمس ضربات الشمس كتضرب بالصباح بكري يا البنات، وهذه راه باقا البنات يلاه 7، يلاه 7 البنات باقا يعني. وهكاك ضربه الشمس كتضرب بكري هكا هنايا في منطقة في العروبية كتضرب بكري. هنايا هي الوالدة ديالي، انا عييت من هذا ما عرفتش صراحة تنسات عليا الفرنه، والله الا تنسات عليا الفرنه. مخطا ملي كتكون الوالدة ديالي عندها الشغل ولا شي حاجة كتقول لي زعما عجني وشعلي وداكشي، وانا والله ما بقيت عارفه هكا الفرنه. المهم هنا الجويجات ها هما في هاد البلايصه، شوفوا البنات. وهنا هي الخبيز ديالي واجدة، شوفوا تبارك الله ما شاء الله، الله يعطيها الصحة الوالدة ديالي، الله يحفظها ليا يا ربي، يحفظ لكم الامهات ديالكم والاباء ديالكم يا ربي. هانتوما شفتوا تبارك الله ما شاء الله. وهنا البنات هنا من بعد ما فطرنا وداكشي، هنا مشيت للعرسه مور الوالد ديالي، كانت غتمشي الوالدة ديالي وقلت لها انا اللي غنمشي حاشاكم بغيت ندي الكلاب ما ياكلوا. وهنا الوالد ديالي هادو البنات الكلاب واعرين، هنا داهم الوالد ديالي للعرسه، جابوا ليهم راجل اختي، يعني زوينين هاد الكلاب البنات، زوينين زوينين. تصور البنات هذاك الكحل ملي كتبغي هكا بحال اللي غتضرب شي واحد ولا تضرب مولا ولا شي حاجة كيدفع، يعني كي هذا البنات هذا يعني مربي يعني مكريسي يعني، فهمتوا يعني تبارك الله ما شاء الله. يعني هذا لا باقي شوية مكريسيش يعني زعما ما هذاكش ما معلمش بزاف، اما الاخر الكحل معلم البنات. تصور مشيت ها هكا نهد على الوالدة شي حاجة تفع عليا حق الله العظيم، ملي كتقول له رصا رصا جلس جلس، صراحة زوينين هاد الكلاب. هانتوما هنايا كيمشي واحد معاه كيبقى ماشي، والاخر كيبقى رابطو في العصا يعني. هانتوما البنات شفتوا هنايا الخضوريه تبارك الله ما شاء الله، والماء موجود زعما. الصراحة منطقة تاونات اقليم بوعادل ما كاينش بحالها، يعني اش غنقول لكم. هنا الخضيره كما déjà شفتوا معايا، هنا الوالد ديالي كان دار طلق الماء باش يسقي، هانتوما شفتوا ما شاء الله زعما خير سيدي ربي حق الله العظيم، يا خير سيدي ربي. والخضره طبيعية البنات، وشتوا الماء هانتوما تبارك الله شحال ديال الماء تبارك الله ما شاء الله، الماء موجود. هذه هي الساقيه اللي كتمشي كنسقيو منها، هذه الساقيه هذه كنسقيو منها غير الخضرة وكدوز للعراس. اما اللي منطقة بوعادل منطقة كنطلعوا على المنبع هذيك خلاص بوحدها la piscine وداكشي، هذوك بوحدها البنات. هاد الماء هذا كيجي من المنبع يعني. فهمتي، هذا الماء هو اللي كيهود العرصه، كيتسقى به وكيزيد للديور اخرين، كاين اللي كيشربوا منا، كاين الناس اللي كيشربوا عاوتاني منا. هنا الناس هادو مطلعين الماء لديورهم، يعني مطلعين الماء لديورهم. هانتوما شفتوا هنا انا غاده بحالاتي، غاده للدار صافي، وغادي هنا انا وبنتي. هاد العرسه قريبه البنات، شو تبارك الله شحال ديال الماء فين ما كان، تبارك الله ما شاء الله. وعاد دازت هاد اليوم، دازت هاد 3 سنين، يعني الصراحة كانت شوية ما صباش الشتا في الوقت ديالها، بحال اللي نقى شويه. المهم واخا هكاك الحمد لله كاين الخير سيدي ربي ديال الماء. شوفوا الماء كيفاش كيغلي، شوفوا شوفوا تبارك الله. اللي بغى يجي مرحبا به والف مرحبا والف مرحبا به. والله زعما منطقة واعرة، وكاين حتى انا كما قلت لكم تكريم، كاين الديور اللي كيكريو فيهم، كاين النوالات، كاين تما. ها هنا كنشير لكم بيدي نقول لكم هنا كنت. شو دابا الحمد لله صافي طالعه بحالاتي للدار. ايوا البنات كنقول لكم كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو، يكون خفيف على قلوبكم. وهادو بلا ما يتسقاو البنات كتكون خضوريه الحمد لله الحمد لله. واخا كتكون عندنا شهر 7 وشهر 8 وشهر 9 كتكون عندنا الخضوريه، يعني الحمد لله، يعني الحمد لله اللهم لك الحمد. يعني اقليم بوعادل معلوم بالخضوريه وبالفواكه الطبيعية والخضره وشي حاجة bio، يعني ما مدوياش ما والو. المهم هنا قريبه للدار البنات صافي. وكنقول لكم كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو، ما تنساونيش من ال like والاشتراك، وكنتمنى بزاف بزاف يعجبكم هذا الفيديو. والله السلام عليكم.